الماكلة وتشوف فيا. وقيلا عجبتها ال veste اختي، هذو ما تخدمهم. اللي بغيتي تخدم لك وحده ب 50 اورو، نولي نبيع لامها. سنة قالتي صح والله، معليش باذن الله. قدام ساره صاير حالتي انا وبدلت كاع. ايش صرا بيناتنا وعايشة وواحد الكلبة واحدة اخرى، دابزنا وجاوني حتى للدار ورحت شكيت بيهم. ماني نهضر حتى مع وحده à part ساره. حتى عايشه مانيش نهضر معاها. هذيك عايشه جات تشهد تشهد، جاو طاحوا عليا في داري مخنزات العربيات، وعايشة جات تشهد فيا وزيد من الفوق تهضر عليا. انا نكون جا عندها الوجه صحيح ما تهضر عليا. انا كاع ما تجبدني في حياتها، انا نلقاها في الزنقة نتفلى عليها، ما نكذبش عليك. عرضتهم وكبرت بيهم ورحت درت لهم، درت l'anniversaire تاعي، درت لهم بالدجاج المشوي والله الله والبطاطا، بصح ماشي تاع وجوههم. ومن بعد جات وحده خانزه دخلت بيناتنا، دابست معاهم كامل لل groupe. سقسي تشوفي ساره، واو انا وصلتهم كامل للشرع. انا خليتها طلعت، هي بدات تطرطب عليا من تحت، هودي هودي هودي. قلت لها لا، طلعي طلعي نهضر معاك. طلعتها الفوق، ڨرافيتها، درت لها فيديو، رحت لدار الشرع شكيت بيها، وصلتهم كامل، جرجرتهم لدار الشرع كامل كاع كيما la clique كاملة. وعايشة جات تشهد معاها هي بلا ما تحشم. جايين طايحين على المراة في دارها بها بولاد، طايحين عليا في داري، وزايده من فوق جاية تشهد مع الخانزه الاخرى، باش تعرفي المسلمات المتريمات اللي ما يحشموش. خاصو خلينا، راني عايشه اللحظة. حبوك سنة اختي، ما تفكرينيش فيهم العرب، c'est pas la peine. انا العرب ما نزيدش ندخل روحي فيهم، surtout النساء. اقسم لك بالله، شوفي كاع الحراقه اللي نعرفهم، كاع les Algériens و les Marocains اللي نعرفهم اللي راهم في اسبانيا، مازال ما شفتش un problème هكا. اقسم بالله داصرت نساء يومين يومين وصلت معاهم للشرع. انا ما عنديش صحاباتي، عندي وحده سموها ايمان ساره، كانت جارتي، ما سمعت منها والو، ما شفت منها والو، الحمد لله، حتى نهار اللي تفركتنا. اما المحجبات ويا ربي تسمح لي كاملة هذيك la clique، الحجاب وقال الله وقال الرسول، وهما جايين طاحوا عليا في داري، ما يحشموش العرب المخنزين. ومنهم عايشه اللي جاية تشهد، زعما جاية تشهد فيا. شد تشهدي فيا انت وداس لا. شربت شي حاجة؟ Non، شربت شي حاجه، قهوة ولا شرب قهوه؟ انا نشرب اتاي. ايوا في الندب، والله والله العظيم ماشي كاع affaire داسري، surtout النساء، نساء العرب لطيف، حاشا ولله، حاشا اللي ما يستاهلوش والله. بصح كاين اللي بن عمي العقارب يا لطيف. يعني نقول لك الرجالة ما ياذوكش كيما نساء، اقسم بالله العلي العظيم ما ياذوك الراجل، والله ما ياذيك كيما المراة. هاي انا الحراقه درت فيهم خيرا. شفتو فيصل مسكين من يشوفني يجي يجري عندي. تعقل الاخر شا كان يقول لي صاحبك، ها هو واحد هذاك اللي كنت نعاودك، راح في الجزائر، صاحبه كاع صاحبه هو، انا ما كنتش نعرفه كاع باللي هذا، ما كنتش نعرفه بلي صاحب هذاك الحراق مسكين اللي كنت نعاون، هذاك يسموه سيتو، ماشي صاحبك انت هذاك ثاني غير من البعيد. عبد الله، عبد الله مسكين كان يقول لي ميمونة اختي، كان يقول لي انت كيما مسعوده اختي، يقول لي انت كيشوفك تفكر مسعوده اختي. فيصل مسكين. انا الرجالة ما يلاخرونيش.